في واحد محسن رجل طيب وفاضل سديد وربنا فاتح عليه في الدنيا وغنيان وكده، عنده فلل وعنده واقفين جنب البيت، الجنازة اتاخر. يا ناس في شنو؟ قالوا والله ما لاقين عن قريب. طبعا البيت مربوع كامل مع بعض، وهي 5 فلل كله سيراميك، كله سيراميك لاولاده ونسابته، ما مقصر. الرجل كان محسن بيبني مساجد، نسال الله يتقبل منه ويتغمده بالرحمة الواسعة ان شاء الله. فقالوا ما عنده عقل. الغفير بيحرس له البيت، عنده اويضه في الركن كده، الغفير عنده عنقريب، حنسوا الغفير، ما ده بقى اخر ما بتطلع منه، ده اي حاجة في الاخرة بالتي هي احسن. قال لي يا اخي اسمع لو سمحت ادينا عنقريبك لفلان ده. بكى قالوا يا اخواننا انا ذاتي لحمي ودمي ده بفضل الله ثم بفضل فلان، العنقريب شيلوا ان شاء الله ما يجي راجع. ربنا دار يعلم الناس درس. الزول ده بعماراته دي كلها مرد بعنقريب الغفير بتاعه، ما حقه، ما من حر ماله. العنقريب حق الغفير شالوه. واحد بروفيسور في الجامعة صاحبي بيحكي لي، قال لي والله يا شيخنا نحن امنا. قال لي، قلت له كيف؟ قال لي والله انتهينا من الدافنه ومشينا سوق العناقريب، والله اليوم ذكر العناقريب كملت، العناقريب في البلد كملت. والله اقتنعوا اقتناع، اقتنعوا. يا اخي شوف الشيء ده، بالله الزول عنقريب يمرقوه من البيت ما عنده. يعني امر الاخرة ده الناس يا اخواننا ما يتاخروا فيه.